وهاي حبابي مثل ما تشوفون هسه ان شاء الله راح نتوجه المزاد سفان. خليكم ونشوف الموجود ما موجود المزاد سفان. Let's go. ومرحبا يا احلى متابعين، اليوم رايحين المزاد سفان، خليكم ويانا. Let's go. هذا جبل سنام، سموه نسبة على الجبال، لأن دمرتوني بذاك المقطع من قلت لكم جبل سلام، فهذا جبل سلام مو سلام، سنام. وكان الله يحب المحسنين. خليكم يا الفيديو، نروح المزاد سفان. Let's go. هاي وصلنا المزاد سفان مثل ما تشوفون، خليكم ويا الفيديو. وهاي حبايب قلبي، هاي الورود الاحلى متابعين، الورود الغاليين. هسه انا حاليا وصلت المزاد سفان، خليكم ويا الفيديو وخل نروح نكمل. هاي حبايب قلبي مثل ما تشوفون جاي تنزل هسه حاليا بضاعة جديدة وجاي يصفطون الشباب. هاي لاخوي، هاي ياسر، هاي لاخوي. قواهم الله قواهم. هلا ابو حسين، حياك الله. حياك الله. تخم اخوي هذا ب 550 الف هذا. شوفوا شوفوا شلون تخم استوى جاي ينزلون مثل ما تلاحظون باوله، والله تخم مرتب. ثمان قطع ب 550 الف. تمام. وبي مجال للشرايب. وهاي البرادات، ايه هاي البرادات، الثلاجات، هاي استوهن هسه البضاعة جاي تنزل. باعوها. يوقف حيدر تيفي بعد علي وبازي، لا حيدر تيفي بعد اليوم. لا خوش ولد والله حيدر، حويدر رهيب وحويدر. هسه باعوا هذا شلون حلو هذا التخم، هسه جاي ينزلوه. وين مو تخم؟ هسه هذا تقريبا ايش قد السعر مالته هذا التخم؟ 750 مليون. 700. مرحبا يا احلى متابعين، وياكم اخوكم علي الاسدي، وانا اليوم مزاد سفان. حبايب قلبي مثل ما تلاحظون جاي تنزل بضاعة جديدة، فخليكم ويا المقطع فيديو راح اصور لكم الموجود ما موجود بهاي البضاعة. ومرحبا يا احلى متابعين، اليوم وصلنا لمعرض سيد رحيم، متوفر عنده كافة انواع المنزلية من مواعين وترتيبات. خليكم ويا الفيديو راح اخذ لكم كم لقطة من عندي. الله يساعدك سيد، شلونك شو اخبارك؟ شنو شلون هالبضاعة؟ والله الحمد لله. جاي تنزل بضاعة من مزاد سفوان هسه حاليا. نعم والله بضاعة موجودة وكل شيء موجود. تمام، ايش عندك ما عندك اليوم؟ والله هاي البضاعة قدامكم كل شيء رخيص وببلاش وجوا السوق. عاشت ايدك. هسه هذا المواعين تقريبا على ايش قد هذا؟ 1000 دينار القطعة. هذا عنده على 1000 دينار كافة انواع المواعين. راح اخذ لكم كم لقطة من عنده. هاي الحبشكلات وعنده هاي الاشياء معقولة كلها على 1000 دينار، واشياء كلش رخيصة ومرتبة. خليني اخذ لكم هم كم لقطة. عندي هاي الحبشكلات، عنده غسالات، طباخات، مشار، هاي الترتيبات كلها يقول سعر مرتب ورخيص. واو. شوف شوف. عنده هاي الامور مال زوالي. يا الله. عنده هاي الغسالات، يقول الاسعار كلش مرتبه رخيصه، بس هي احلى ما بيه عنده الاشياء مال المواعين. خل اروح اصورها لكم. عنده هاي الاستكاين والمواعين. هذا المعرض مال سيد رحيم. راح اعرف لكم هم الرقم مال سيد وتقدرون تتواصلون وياه. ومرحبا يا احلى متابعين. اليوم جيت المزاد سفان ومعرض كرار الشريفي، هنا كلش ببداية الدخولية مال سفان. اجهزته حلوة ومرتبة والولد يستاهل كلش. الله يساعدك اخ كرار، شلونك؟ شو اخبارك؟ الله يخليك وحفظك ان شاء الله. شنو اليوم؟ جلسه صورها لهم رحمه الوالدين. هاي الجلسة ست قطع. ها اليوم منزل. سعرها 125,000. هاي الجلسة باعوا لها 125 الف ببلاش والله. جيزرات عندي. جيزرات ذني على 25,000. على 25 الف. هذا السكوتر هذا، شوفه، تعال وسع. هذا السكوتر هذا ب 15,000. توب. اخويا عندنا هذا الاجهزه. هاي البضاعة استوى منزلها. تونا ها هو هاي السيارة طابجه هنا. هاي. هذا البايسكل ب 50، الاجهزة على 50، ذني واحد اثنين، ثلاثه. عندك هذا القايش 100 على 100,000. حلو. عندك هذا القطر من هنا الى الاخير على 50. هذين الغسالات على 50 الف والله ببلاش عم باعوا لها على 50 الف. صور لك التخم هذا رحمه الوالدين. شنو عندك بعد؟ هذا التخم هم منزله. 150,000. هم 150 الف، هذا على 150 الف ببلاش. بعد شنو؟ هو كراسي 100 ويا ست كراسي. هذا المية. هو كراسي. هذا باعوا له هذا كبير. 100,000. 100 الف. اخويا. حلو. من الطبلات واحدة اثنين ثلاثة 30,000. 30 الف. مكانيس ديك على 25. وين عندك بعد المكانيس؟ 25 اي مكان. اي مكناسه 25 الف كلش. صناديق البيض اثنين 45. حلو، هاي المكانيس. هاي الطبلات ذني. طبلات اسعاره كلش حلوة ويستاهل الولد كرار، كلش بداية الدخوليه مال مزاد سفان. يلا ثمالة. هاي حبايبي باعوا مزاد سفان، متوفرة كافة احتياجات المنزل. خل نروح ونشوف الموجود ما موجود هنا بمزاد سفان. هاي باعوا انواع الديباجات، هاي الصوبات الكهرباء، هولي عرباين مال اطفال، صوبات، ترتيبات. انواع واشكال بهذا المعرض. هاي الجيزرات، الغسالات. يلا انتظرونا، خل نروح لغير معرض. هاي هم الدراجة هاي على الكهرباء مرتبة، بس بيش ما ادري اسعارهم هنا، كل ما نبيع بكيف. نوبات تلقون سعر خيالي ونوبات تلقون سعر مناسب. فحياكم الله تجون مزاد سفان. Let's go. واي حبايب يلا، مثل ما تشوفون اي ديباج على 10,000 دينار عراقي. هم نريد يجي حاليا جملة على 10,000، مثل ما تشوفون ديباجات نظيفات. واي حبايبي مثل ما تشوفون وصلت حاليا مزاد سفان، وما شاء الله مثل ما تشوفون المزاد اليوم جاي انواع البضاعة الجديدة، وما شاء الله. فشوي حاليا ما اقدر اصور لان عوائل جاي وهاي ففشله، راح اصور لكم اللقطات اللي اقدر عليها. واي حبايب قلبي شوفوا ما شاء الله اليوم البضاعة، بس قلت لكم ما اقدر اصور بعض اللي هذا لان عوائل. فنازله بضاعة جديدة حاليا بمزاد سفان. خل اراويكم الموجود ما موجود به. هاي الديباجات، الترتيبات، شوفوا هاي مال الاطفال شلون حلوة، شوفوها. هاي الحبشكلات والنمنميات، شوفوها. هاي ميز طعام، ترتيبات، هيترات، شوفوا ما شاء الله اليوم الجو هم مخبل. واو. فجاي تنزل بضاعة جديدة، واليوم ما شاء الله الناس متوفرة بكثرة هنا. خليكم نروح المعرض ثاني. هاي شباب مثل ما قلت لكم هسه هاي نزلوهن جدد الوحدة على 450، احتمال حتى ب 400 كرور يطيح. مشي أنا. شوف هاي حبايبي مثل ما تشوفون، شوفوا على 450، ب 400 يطيه. خليكم ويا الفيديو. على 20 مكان اسمه السطح. ها باعوا هاي البضاعة استوها نزلت، زوالي على ايش قد؟ على 10. لقاط ها. هاي استوها نزلت، باعوا البضاعة على 10. دواشق على 25. دواشق على 25. 25، غسالات على 35. هاي غسالات، صوبة زيتية، هيترات. هذا الولد شوي كرار بالبداية تلقونه، باعوا يسهل يسهل. يلا حلو حلو. شلون هي البضاعة حجي هنا؟ نعمة نعمة، شوي جاي ترخص. سلعه نظيفة اخوي وشغل مرتب. لا لا ما شاء الله، الله يخليك حجي، الله يحفظك. والله خوش سلعه ما شاء الله. لا السلعة زين والسعر شوي هم مرتب. بهذا التخم، بهذا التخم خليني اشوف لكم سعره ايش قد. اقول لك كرار هذن التخومه على ايش قد؟ تخومه على ايش قد؟ التخم هذا هسه الازرق على ايش قد؟ تخومه؟ اي هذا الديوان ب 500. هذا الديوان باعوله كامل، باعوله 500,000. وهذا على ايش قد هذا؟ هذا على 300,000 باعوله. خوش قاعد. هسه ذن مثل ما تشوفون ديباجات على 15 واثنين ب 25. 25، الوحدة ب 15. واحدة ب 15 واثنين ب 25. ما تفيدك؟ شوف لك ديباج، يلا شوف لك ديباج، ديباج يخبل والله.